السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هاد لا فورماسيون CCNA سيكوريتي. حنا اليوم في الفيديو رقم 4. في هاد الفيديو غادي نشوفو كيفاش غادي نانستاليو اون ماشين كالي لينكس او نيفو ديال ليمولاتور OVE. شفنا الطريقة باش انستالينا ويندوز 10. هاد المرة غادي نشوفو طريقة مختلفة كيفاش غادي نانستاليو كالي لينكس. غادي نانستاليوه او نيفو ديال VMware Workstation، ومن بعد غادي نهزو لو ديسك دور فيرتويال VMDK وغادي نديوه لا ماشين OVE، ومن بعد نديرو له لا كونفيرسيون. غادي نحولوه لان ديسك دور فيرتويال اللي الفورما ديالو هي كيكو W2 اللي هي لو فورما اللي كيخدموا بها لي ديسك دور فيرتويال او نيفو ديال لا ماشين OVE. دونك اول حاجه نبداو بها هي لا كرياسيون دون ماشين فيرتويال. كنظن كلشي كيعرف كيفاش يصاوب اون ماشين فيرتويال. كنمشيو للفايل نيو فيرتوال ماشين، ديرو كاستم ولا تيبيكال على حساب شنو بغيتو. نيكست. دونك هنا غادي نقول له اننا غادي نانستاليو سيستم ديكسبلوطاسيون باغ لا سويت. دونك هنا غادي نختار لينكس اوبونتو 64 حيت عندي ايماج كالي لينكس 64 بت. الا عندكم 32 غديروا اوبونتو عادي. دونك نديرو نيكست. دونك هنايا غادي نسمي لا ماشين ديالي كالي ونختار ليها ان امبلاسمون. من بعد نيكست. هنا لا كونفيغوراسيون ديال البروسيسور، لا كونفيغوراسيون ديال لا رام. هنايا بالنسبه لاكارت ريزو ديالنا تقدروا تختاروا اللي بغيتو. دونك بالنسبه لي لاكارت ريزو انا ما اختاريش لي 3 اوبسيون الاولى حيت من بعد غادي نانستالي لا ماشين كالي لينكس. فاش غادي نانستاليها غادي نزيد اون كارت ريزو باغ لا سويت. نتوما تقدروا ديروا ما ديروش بحالي، تقدروا تانستاليو اون كارت ريزو من ديبار. دونك يا اما تختار لوبسيون الاولى ولا الجوجه ولا الثالثه. دونك من بعد نديرو نيكست. دونك بالنسبه للتيب دو ديسك نخليو كلشي باغ ديفو. غادي نصاوبو ان ديسك دور فيرتويال دونك اللي لا طاي ديالو 25 جيجا اوكتي، ونسجلو هاد لو ديسك فيرتويال دون ان سول فيشي. نديرو نيكست ونديرو فينيش. دونك هنايا غادي نعطيولو ليماج ايزو ديال كالي لينكس. طري بيان. اون ديماريو لا ماشين باش نبداو الانستالاسيون. دونك هنا سالات الانستالاسيون. هنا كيطلب لي انني ندخل لا سيسيون بلو نون ديوتيليزاتور و المود باس. دونك صاوبنا ديجا ان يوتيليزاتور اللي سميتو قارا. دونك غادي نطابي لو نون ديوتيليزاتور قارا و لو مود دو باس ديالو. ندير اونطري. دونك نلقى راسي داخل لو بيرو. دونك هنايا كما قلت لكم انا ما كانتش عندي اون كارت ريزو. دونك غنأجوتيها دابا. دونك ما عنديش اون كارت ريزو هنايا كما كتشوفوا. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ناجوتيها. دونك نقدروا نكونفيغوريو لا كارت ريزو، موديفي لي كونيكسيون فيلير اللي هي هادي. نمشيو بارامتر IPv4 ونديرو ميثود ستاتيك ونعطيولو لادريس IP. طيب بيان. دونك دابا غادي نمشيو للسباس دو طرافاي. دونك هنا فين غتبدا الخدمه ديالنا ديال المعقول. دونك هنايا الا بغيت نكريي ان نوفو نو دونك كنكتب لينكس ما كيطلعليش. دونك شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي دابا لفايل زيلا. غادي نتكونيكتا لا ماشين OVE اي بار لا سويت غندخل لو دوسيي /opt/unitlab/addons/kemu. وهنا غادي نصاوب ان نوفو دوسيي غادي نسميه لينكس تيري شي حاجه. ضروري لينكس تيري. هنا غنسميه لينكس تيري كالي. طري بيان. وهنا غادي نجيب ليماج ديال لو ديسك فيرتويال VMDK ديال كالي لينكس اللي انستاليتو في VMware. طري بيان. دونك kali.vmdk. دونك سي طري بيان. دونك دابا غادي نمشيو لو لوجيسيال بوتي. غنتكونيكتا لا ماشين OVE بالروت بيان سور، لو مود دو باس OVE. غادي ندخل لهداك لومبلاسمون اللي فيه لو ديسك ديور فيرتويال VMDK.
دونك cd/opt/unitlab/addon/kemu/linux-kali. دونك الا درت ls غادي تطلع لي هنايا kali.vmdk اللي هو لو ديسك دور فيرتويال. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا اننا نديرو لا كونفيرسيون ديال هاد لو ديسك من vmdk لQCOW w2 en utilisant kemu-img. kemu-img هاد اللوتي هذا كاين في /opt/kemu/bin. دونك غادي نخدمو لا كوموند convert-f وغادي نعطيولو l'extension vmdk اللي هي l'extension d'origine -o وغادي نعطيوه l'extension QCOW w2 اللي هي l'extension de sortie اللي بغينا نحصلو عليها. من بعد غنعطيولو السميه ديال لو فيشي ديال لو ديسك دور فيرتويال kali.vmdk ومن بعد نعطيولو السميه ديال لو فيشي على sortie اللي هو hda.qcow w2. نديرو اونطري ونتسناو واحد شويه على ما دار لا كونفيرسيون. دونك دابا الا درنا ls غادي نلقاو لي دو فيشي hda.qcow w2 kali.vmdk. دونك بالنسبه لكالي.vmdk تسالات المهمه ديالو. شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو نحيدوه من لا ماشين EVE. دونك من بعد غادي نبدلو لي دغوا داكسي. دونك نديرو اتريبيو دو فيشي وهنا غادي نكتبو 755. غادي نابليكيو هاد لي دغوا على لو دوسيي وعلى لي سو دوسيي وعلى لي فيشي اللي كاينين في هاد لو دوسيي هذا. وكنديرو اوكي. طيب بيان. دونك دابا غادي نرجعو لسباس دو طرافاي EVE. نديرو كليك دغوا نود نكتبو هاد المره لينكس. دونك سي تري بيان طلعت لي ليماج linux-kali. نديرو سيف ونديماريو لا ماشين لينكس. نديرو دوبل كليك. طيب بيان. دونك دابا لا ماشين غادي ديماري بطريقه عاديه. عندي هنايا لوتيليزاتور قارا لو مو دو باس ديالو وغادي نلقى راسي انني تكونيكتيت لا ماشين كالي. تري بيان. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا كونفيغوراسيون. اللي ما فهمش ممكن يطرح التساؤل ديالو في ان كومونتير ولا في لو جروب تيليجرام. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.